وضع خاص، وضع اجتماعي، وضع نفسي خاص. هذا الشيء بيتطلب مننا انه نحن نهتم بالناحية النفسية والامور النفسية. لدعم الجانب النفسي عند الأيتام بيكون إما جلسات دعم نفسي جماعي. مشروعنا لا يقف عند سنة سنتين ثلاثة، مشروعنا لحتى يتخرجوا هالأيتام ويصبحوا إن شاء الله أعضاء فعالين في المجتمع.